أبطنتاو تاريخ دلدل أمنتو نهاس وقزاتات فتاتنن نمسا ولدوتات زناغ زادت نقصب نيري أزي زانتاني نبي دانييل أبكر من أقستات دويلو حلم استرقوم زنبرن كاب قدقادانا بس زدحنني وعزو أبقوانا زي خبيل فتناتات حايل حق أن يتوفاين الزريح أتزانتا بتقناي أوان نهزبي ودايز جمر أبسال سعامت نقسنت نقص ياكيم نقص بابلون نبوكر نصار نيورساليم أتقع بمسارة قدسات مسحفتي قويتا نيورساليم كتودر فايدو نقص ياكيم كابتا بيت مقدس ترخ بقل مزقبن نبابلون أوان طوابه كابتوم نفس الدرت السوس دمروخات حدا دانييل سبها لمن سينبره عدو قديفون أمايت كيلومترات نايبرخا سجيرون نبتا عباي كتما بابلون كوكو عسقدده إذن ويحقزو بفرحن زي رقوص الناتن السملاء خونا له مسنا يزغن دانييل كابتوم كالوت مروخات فلويز قبرو نقر تسكيمو نبره بسو دما وشتاو حايلن زين أنا أمنتني